السلام عليكم الشباب، مرحبا بكم في فيديو جديد دائما مع كوريجي ديال تي دي نيميرو 1 موديول اناليز 2. دونك اليوم ان شاء الله تعالى غادي نشوفوا سوليسيون ديال اكزرسيس رقم 9 مزيان اون اوتيليزون لي سون دو رايمان. دونك هنا عندنا سون دو رايمان montrer que les suites numériques U de 1, V de 1, W de 1, S de 1 sont convergent et calculer les limites. Donc بالنسبة للإكزرسيس فقط في جوج ديال لي زيكزومبل حاولنا نزيدو الاكزومبل رقم 3 اللي كان ديجا بقى لنا في الكور، اكزومبل ديال الكور، وكذلك زدنا اكزومبل رقم 4. دونك بالنسبة للغابيل غادي نشوفو فقط النقط المهمين في السون دو غايمان. دونك بكل بساطة سوا f est une fonction continue sur AP, واحد l'intervalle AP, alors donc إلا كانت f continue sur AP أكيد راها غير انتيغرابل sur AP، هادشي ديجا شفناه. دونك النقطة الأولى خصكم تعرفو الشباب هي ليميت ان طون فيغ بليس لانفيني ديال بي ناقص أ سور ان سوماسيون من كا كتساوي أ حتى الآن ديال اف دو أ بلس كا فوا بي ناقص أ سور ان. دونك ليميت ديال هاد السوم هذا ما هو إلا لانتيغرال من أ لبي ديال اف دو إكس تي دو إكس. مزيان، دونك النقطة الأولى هي هادي. النقطة الثانية الشباب ديجا شفناها في الكور من خلال غومارك، قلنا بأنه دائما لي دو سويت في دو ان واحد نسميوها في دو ان تيغال هي بي ناقص أ سور ان سوماسيون من كا كتساوي أ حتى الآن ديال اف دو أ بلس كا فوا بي ناقص أ سور ان اي les deux suites V de N et U de N تيغال هي P ناقص A sur N sommation من K كتساوي واحد نو زيرو هنا. دونك بالنسبة ل V de N من واحد حتى الآن U de N من زيرو حتى الآن موان زا F de A زائد K فوا P ناقص A sur N. دونك هاد لي دو سويت هادو sont convergent vers la même limite اللي هو l'intégral من A ل P ديال F دو X T دو X. دونك هادي نقطة جد مهمة، هاد لي دو سويت راهم كونفيرج فيغ لا ميم ليميت اللي هو l'intégral من A ل P ديال F دو X T دو X. إذا كنظن الغابيل واضح. بالنسبة ل P ناقص A راه هي لونغور ديال الانترفال A P. دونك غادي نشوفو السوليسيون ديال ليكزارسيس ديالنا. بالنسبة لإكزومبل رقم واحد U de 1 تيغال سوماسيون من كا كتساوي أ حتى الآن ديال ان سور ان أس 2 زائد ك أس 2. دونك هنا غادي نبينو بأن U de 1 كونفيرج ونحسبو ليميت. دونك أون U de 1 غادي نحاول نكتب U de 1 على هاد الشكل هذا تيغال سوماسيون من كا كتساوي أ حتى الآن، وهنا غادي نحاول نعمل بأن أس 2 من المقام بتولي عندي هي ان سور ان عامل أس 2 واحد زائد ك أس 2 سور ان أس 2 تيغال ان أس 2 غادي نسامبليفي ان مع ان بتبقى ان. هاد ان هادي غادي نخرجها من الصوم لأن أصلا ما عندها حتى شي علاقة بالصوم، الصوم فقط على ك. دونك هي ان سور ان سوماسيون من ك كتساوي أ حتى الآن ديال ان أو بيان هنا ان بنسامبليفي بها غتبقى واحد. دونك واحد سور واحد زائد ك أس 2 سور ان أس 2 هي ك سور ان كل أس 2. مزيان، دونك
إلا درنا واحد المقارنة ما بين هذا الشكل وهذا، فهنا بي ناقص أ كتساوي أ واحد. دونك لونغور ديال الانترفال أ بي اللي خدام عليه ما هو إلا واحد. دونك نقدرو نختارو مثلا الانترفال زيرو أن، أكيد هذا لونغور ديالو واحد، كذلك نقدرو نختارو واحد جوج إلى آخره. دونك اللي ساهل هو زيرو أ دائما كنخدمو به. إذا U de n، دونك U de n تكتب على شكل P ناقص A sur n سوماسيون من K كتساوي 1 حتى ل n ديال F ديال A زائد K عامل P ناقص A sur n avec P كتساوي واحد، A كتساوي زيرو، I F دو X كتساوي أكيد هي واحد سور واحد زائد إكس أس اثنان. دونك هنا الشباب أكيد إلا عوضتي بي بواحد أ بزيرو، واحد ناقص زيرو هي واحد، داخل الفونكسيون إلا عوضتي بي بواحد أ بزيرو اف دو واحد زائد نو هنا على زيرو، دونك زيرو زائد ك في واحد ناقص زيرو هي واحد، دونك هي كا سور ان، بتولي اف دو كا سور ان. حسب لي الايماج ديال اف دو كا سور ان بهاد الفونكسيون بتجي واحد سور واحد زائد ك أس ان سور ان أس ان اللي هي هادي. دونك U de n تكتب على شكل واحد سور ان سوماسيون من ك كتساوي أ حتى ل n ديال اف دو ك سور ان افيك اف دو اكس كتساوي واحد سور واحد زائد إكس أس اثنان. Comme f est une fonction continue sur 0 1 لأن الانترفال 0 أ بي اللي خدامين عليه هنا في هاد الإكزومبل هو 0 1، دونك f continue alors ou bien donc limite ou bien بكل بساطة U de n converge vers l'intégrale من 0 ل 1 ديال f de x d de x. إذا U de n converge vers l'intégrale من 0 ل 1 f de x d de x. Donc الشباب ou bien avec l'intégrale من 0 ل 1 f de x d de x تيغال هو l'intégrale من 0 ل 1 f de x ما هي إلا واحد سور إكس أس اثنان زائد واحد دي دو إكس تيغال هو الأرك طونجونت إكس لي بورن من زيرو ل 1. دونك غادي نعوضو الأرك طونجونت ديال إكس ديال واحد هو بي سور 4، الأرك طونجونت ديال زيرو هو زيرو، دونك U de 1 converge vers l'intégrale من 0 ل 1 ديال f de x d de x اللي هو p sur 4، إذا converge vers p sur 4. كونكليزيون الشباب بالنسبة لليميت، أكيد ليميت ديجا قلنا في الغابيل هو الانتيغرال، وكذلك إلا كانت converge vers p sur 4 لا ليميت ان tend vers l'infini ديال U de 1 égale p sur 4. Alors limite n tend vers plus l'infini ديال U de n تيغال أكيد هو الانتيغرال من 0 ل 1 f de x d de x تيغال p sur 4. كنظن الأمور واضحة. غادي ندوزو الإكزومبل رقم 2. بالنسبة للإكزومبل رقم 2 كانت عندنا v de n تيغال عندنا برودوي من ك كتساوي حتى الآن ديال واحد زائد ك سور ان لكل أس
واحد سيغ ان. دونك بالنسبة لهذا المثال الشباب، إلا لاحظتوا معايا حنا في الصوم دغيما كنعرفو الصوم، هنا عندي جداء، إذا خصني نحولو الصوم فقط غادي نستعملو بالإلين. لماذا؟ لأن كنعرفو الإلين إكس أس أن ما هو إلا أن إلين إكس، دونك نقدرو نهبطو هاد الأس عن طريق الإلين، وكذلك كنعرفو بأنه الإلين ديال أ فوا بي ما هو إلا إلين ديال أ زائد إلين ديال بي. إذا فقط غادي نستعملو بالإلين. دونك هنا غادي ندخلو الإلين، on a إلين في دو أن تيغال هي إلين أكيد ديال صوم أو بيان برودوي من ك كتساوي حتى الآن ديال واحد زائد ك سور أن كل أس أن سور أن تيغال الأس نلحق نهبطوه هي أن سور أن إلين ديال الجداء اللي هو من ك كتساوي حتى الآن ديال واحد زائد ك سور أن. مزيان، حنا كنعرفو إلين أ في بي راه هو إلين هو إلين أ زائد إلين بي. دونك غادي نحولو الصوم بتولي هي واحد سور أن سوماسيون من ك كتساوي أ حتى الآن ديال إلين واحد زائد ك سور أن. وبالتالي إلين ديال في دو أن تيغال واحد سور أن سوماسيون من ك كتساوي أ حتى الآن ديال اف دو ك سور أن افيك الشباب اف دو اكس كتساوي هي واحد وبها هي إلين، هنا إلين واحد زائد إكس، دونك هي إلين واحد زائد إكس. أكيد إلا حسبت الإيماج ديال كاس سور أن بالفونكسيون اف دو إكس بتجيك هي إلين واحد زائد كاس سور أن اللي هي هادي. مزيان، كوم فونكسيون اف est une fonction continue sur 0,1. Donc, il a quand continue, limite de ln v de 1, limite 1 tend vers plus l'infini de ln v de 1 تيغال ما هي إلا الانتجرال من 0 ل 1 ديال اف دو اكس دي دو اكس تيغال الانتجرال من 0 ل 1 ديال الين واحد زائد اكس دي دو اكس. مزيان، دونك الشباب اللي بغينا نحسبو هاد الانتجرال هذا فقط غادي نديرو باغ بارتي. دونك اون بوز يو دو اكس كتساوي هي الين واحد زائد اكس في بريم دو اكس تيغال هي واحد امبليك كو أكيد ديريفي ديال إلين كنعرفو. دونك يو دو إكس بريم هي واحد سور واحد زائد إكس، إي البريميتيف ديال في ما هي إلا إكس، لأن الديريفي ديال إكس كيساوي واحد. دونك بيولي عندي ليميت un tend vers plus l'infini ديال إلين في دو ان تيغال ولا باغ بارتي د لانتيغرال. دونك هي اكس إلين اكس إلين واحد زائد اكس لي بوغون من 0 ل 1 موان لانتيغرال ديال اكس سور اكس زائد واحد دي دو اكس. مزيان، تيغال هنا غادي نعوضو بواحد واحد إلين دو.
هي إلين 2 بزيرو. دونك هنا زيرو هنا إلين واحد هي زيرو، زيرو في زيرو زيرو، موان لانتيغرال ديجا خدمناه فقط كنزيد واحد ونقص واحد، دونك هي إكس زائد واحد ناقص واحد ديجا خدمنا في الفيديوهات السابقة. لي بورون ديجا نسيتهم هي زيرو أن، دونك غادي نفرق المقام موان لانتيغرال من زيرو ل أن، واحد زائد إكس هي واحد زائد إكس أكيد هي واحد، دونك تي دو إكس ناقص في ناقص هي زائد لانتيغرال من زيرو ل أن ديال تي دو إكس سور إكس زائد واحد تيغال هي إلي دو ناقص بريميتيف ديال هادي أكيد هي إكس لي بورون زيرو أعوض بهم بتبقى هي واحد بلس هنا البريميتيف هي إلي فالور أبسولي إكس زائد واحد لي بورون من زيرو ل أن. دونك عوض بواحد هي إلين واحد زائد واحد هي جوج، عوض بزيرو هي إلين واحد، دونك كتبقى هي إلين دو. دونك هاد الانتيغرال كيعطينا هو إلين دو. إذا ليميت ان طون فيغ بلس لانفيني ديال إلين في دو ان تيغال إلين دو زائد إلين دو هي دو إلين دو ناقص واحد. ماشي، لكن الشباب حنا بغينا الليميت ديال في دو ان. إذا ليميت ان طون فيغ بلس لانفيني ديال ليكسبونسيال إلين ديال في دو ان فقط درنا ليكسبونسيال كيساوي هو ليكسبونسيال دو إلين دو ناقص واحد. دونك ليميت ان طون فيغ بلس لانفيني ديال ليكسبونسيال غادي يمشي مع إلين ديال في دو ان ما هو إلا ليكسبونسيال ديال دو إلين دو ناقص واحد، وبالتالي في دو ان converge vers l'exponentielle de L 2 moins 1. Donc الشباب في دو ان احنا حسبنا الليميت، دونك لا في دو ان converge vers l'exponentielle de L 2 moins 1. ماشي، دونك غادي ندوزو الاكزومبل الأولاني اللي هو رقم 3. اكزومبل رقم 3. دونك دبليو في دو ان كتساوي سوماسيون من كا كتساوي 0 حتى الآن موان 1 ديال واحد سور ان زائد ك. كنظن هذا بسيط، تقدروا فقط على حساب هاد القضية ديال ك من 0 حتى الآن موان 1. دونك اون دبليو في دو ان تيغال غادي نعملو هنا بان هي سوماسيون من ك كتساوي 0 حتى الآن موان 1 ديال واحد سور ان عامل واحد زائد ك سور ان. من بعد هاد ان غادي نخرجوها من السوم كتساوي ان سور ان سوماسيون من ك كتساوي 0 حتى الآن موان 1 ديال واحد سور واحد زائد ك سور ان. دونك دبليو في دو ان تكتب على شكل واحد سور ان سوماسيون من ك كتساوي ان او بيان 0 حتى الآن موان 1 ديال اف دو ك سور ان افيك اف دو اكس كتساوي هي واحد سور واحد زائد اكس. إذا إلا حسبتي الصورة ديال ك سور ان بالدالة اف كتجيك هي واحد سور واحد زائد ك سور ان. دونك ديجا قلنا بأن هاد السويت هادي راه كونفيرج فيغ لا ميم فالور مع السويت ديال ك من ا حتى الان، دونك حتى هي كونفيرج فيغ لانتيغرال من 0 حتى ل 1 تيل كو راه ا كتساوي 0 و بي كتساوي 1 ديال اف دو اكس. اذا الشباب فقط الشرط الوحيد اللي خصكم تكون داله كونتيني، اكيد اف دو اكس تيغال 1 على 1 زائد اكس هادي اون فونكسيون كونتيني سور 0 1. Donc, comme f est une fonction continue
sur 0, 1. Donc, W1 converge vers l'intégrale من 0 ل 1 ديال f de x دي دو x. ماشي. إذا converge vers هاد l'intégrale اللي بحد ذاتو كيساوي l'intégrale من 0 ل 1 ديال 1 sur 1 زائد x دي دو x تيغال هي إلين ديال الفالور ابسولي 1 زائد x من 0 ل 1. دونك converge vers هنا غادي نعوضو بواحد هي إلين 2. ماشي. إذا W de 1 converge vers L 2. Alors, conclusion, limite 1 tend vers plus l'infini, W1 acquis est égal à l'intégrale de 0 à 1 f de x d de x كتساوي هي L 2. دونك كنظن اكزومبل واضح. غادي ندوز الاكزومبل الاخير. إذا exemple numéro 4, on a S de n égale 1 sur n أس 2 مزيان في برودوي من k تيغال 1 حتى ل n ديال n أس 2 بلس k أس 2 كل أس n 1 sur n. ماشي. دونك بالنسبة لهنا بحال اكزومبل نيميرو 2 دونك غادي نستعملو بالإيرين. اون ا إيرين اس دو ان تيغال ما هي إلا إيرين ديال 1 سور ان أس 2 فوا برودوي من كا كتساوي حتى الآن ديال ان أس 2 بلس كا أس 2 كل أس 1 سور ان. ماشي. إذا إيرين ا في بي افيك ا أكيد هي 1 سور ان أس 2 بي هي برودوي كامل. دونك تيغال هي إيرين ا زائد إيرين بي. دونك هي إيرين 1 سور ان أس 2 بلس إيرين ديال هاد البرودوي كامل. دونك من كا كتساوي حتى الآن ديال ان أس 2 بلس كا أس 2 كل أس 1 سور ان. ماشي. تيغال بالنسبة لهنا أكيد هي موان إيرين ان أس 2 فقدت الآن طلعنا الفوق ولات موان. وهنا غادي نهبط الأس بتولي هي بلس 1 سور ان إيرين ديال برودوي من كا كتساوي حتى الآن ديال ان أس 2 بلس كا أس 2. ماشي. إذا هنا غادي نهبط هاد الأس 2 بتولي هي موان 2 إيرين ان بلس 1 سور ان. غادي نحولو لسوماسيون من كا كتساوي حتى الآن ديال إيرين أكيد ديال ان أس 2 بلس كا أس 2. ماشي. من بعد الشباب دونك هنا غادي نحاول نعمل ب ان أس 2 كتولي عندي موان 2 إيرين ديال ان بلس 1 سور ان فاكتور سوماسيون من كا كتساوي حتى الآن ديال إيرين أكيد هنا اللي عملنا ب ان أس 2 بتولي هي إيرين ديال ان أس 2 فوا وبها عامل 1 زائد كا أس 2 سور ان أس 2. ماشي. دونك بالنسبة لهنا كذلك عندنا إيرين ا زائد إيرين بي. إيرين ا في إيرين بي اللي هي إيرين ا زائد إيرين بي. إذا غادي نفرقو الإيرين بتولي عندي إيرين اس دو ان تيغال ما هي إلا موان 2 إيرين ان بلس 1 على ان. هنا السوماسيون من كا كتساوي حتى الآن ديال إيرين ان أس 2 دونك إيرين ان أس 2 بلس
إلين ديال واحد زائد ك أس اثنان سور أن أس اثنان. دونك هي واحد زائد ك أس اثنان سور أن أس اثنان. مزيان. تيغال موان دو إلين أن بلس أن سور أن. السوماسيون غادي نشروها هنايا بتولي السوماسيون كتساوي واحد حتى الآن ديال إلين أن أس اثنان. أكيد هي ان إلين ان أس اثنان، لأن هاد الصوم هذا فقط تيفالي على حساب ك. دونك السوماسيون من ك كتساوي واحد حتى الان ديال واحد هي ان. دونك تيغال هي ان إلين ان أس اثنان. إلين ان أس اثنان أكيد هي دو إلين ان بلس هنا واحد على ان لأن نشرنا فوا سوماسيون من ك كتساوي حتى الان ديال إلين واحد زائد ك أس اثنان سور أن أس اثنان. مزيان. تيغال أكيد هنا موان دو إلين أن بلس مشات أن مع أن هي بلس دو إلين أن. دونك غادي نسامبليفي بها غتبقى عندي واحد سور أن سوماسيون من ك كتساوي حتى الآن ديال إلين واحد زائد ك أس اثنان سور أن أس اثنان أكيد هي ك سور أن تو أس اثنان. مزيان. دونك تكتبو على شكل واحد سور أن سوماسيون من ك كتساوي حتى الآن ديال اف دو ك سور أن افيك اف دو اكس. الشباب أكيد ما هي إلا إلين واحد زائد اكس أس اثنان. دونك إلين واحد زائد اكس أس اثنان. دونك إلا حسبتي الإيماج ديال ك سور أن بالدالة اف أكيد هي إلين واحد زائد اكس أس اثنان اللي هي ك أس اثنان سور أن أس اثنان اللي هي هادي. مزيان. دونك الشباب هنا إلا لاحظتو معايا f est une fonction continue. Donc quand f est une fonction continue, sur 0,1, donc limite 1 tend vers plus l'infini ديال إلين اس دو ان تيغال. حنا كنعرفو إلين اس دو ان هو هذا. دونك ليميت ديال هاد الصوم هذا هو لانتيغرال من 0 ل 1 ديال اف دو اكس تي دو اكس. مزيان. اور l'intégral من 0 ل 1 f de x t de x تيغال هو l'intégral من 0 ل 1 ديال إلين واحد زائد اكس أس اثنان. بالنسبة لهاد الانتيغرال أكيد غادي نديرو باغ بارتي. دونك أون بوز كو u de x تيغال إلين واحد زائد اكس أس اثنان et v prime de x تيغال واحد implique que أكيد ديريفي ديال u أكيد ديريفي ديال إلين كنعرفوه. دونك u de x prime تيغال هي 2x sur واحد زائد x أس اثنان. et on sait le primitif ديال v donc هي x. v de x تيغال هي x. إذا l'intégral من 0 ل 1 ديال f de x d de x تيغال دونك هو u فوا v اللي هي x إلين واحد زائد x أس اثنان. دونك هي x إلين واحد زائد x أس اثنان لي بوغ من 0 ل 1 موان لانتيغرال ديال v فوا u بريم اللي هو 2x أس اثنان سور 1 بلس x أس اثنان. دونك هي 2x أس اثنان سور واحد زائد x أس اثنان دي دو x. مزيان. إذا الشباب بتولي عندي هنا l'intégral من 0 ل 1 f de x t de x تيغال. دونك هنا عوضنا
واحد. دونك واحد إلين واحد زائد واحد هي جوج. دونك هي إلين دو موان لي زيرو. دونك زيرو زيرو هي زيرو في إلين واحد هي زيرو موان لانتيغرال. هنا الشباب أكيد هاد لانتيغرال ديجا خدمناه، فقط كنزيد دو وكنقص دو. دونك زائد دو ناقص دو. هنا غادي نفرق المقام، أكيد غادي نعمل بدو في البسط. دو عامل إكس زائد واحد سور إكس زائد إكس أس اثنان ديزولي زائد واحد. دونك غادي نسامبليفي بإكس أس اثنان زائد واحد وتبقى دو. مع هاد الموا هادي بتولي هي موا لانتيغرال من زيرو ل أن ديال دو دي دو إكس. موا في موا هي بلوس. دونك بلوس لانتيغرال من زيرو ل أن. دونك دو سور إكس سور واحد زائد إكس أس اثنان. دونك دو دي دو إكس سور واحد زائد إكس أس اثنان مازال تيغال. دونك هي إلين دو موان هنا أكيد بريميتيف هي دو إكس لي بورون زيرو أن بلوس دو إيتيون كونستونت بريميتيف هي واحد سور واحد إكس أس اثنان هي أرك طونجونت. دونك أرك طونجونت إكس مازال لي بورون زيرو أن. دونك تيغال إلين دو موا عوض بواحد هي دو بزيرو أكيد هي زيرو بلوس هنا أرك طونجونت ديال واحد بي سور كاتر مع دو بتولي هي بي سور دو. زيرو أرك طونجونت ديال زيرو هو زيرو. دونك زيرو فوا دو هي زيرو. إذا الشباب لانتيغرال من زيرو ل أن ديال اف دو إكس دي دو إكس هو هذا. دونك شنا هي ليميت ان طون فيغ بلوس لانفيني ديال إلين اس دو ان ما هو إلا إلين دو موان دو بلوس بي سور دو. دونك حنا بينا دابا الإلين ديال اس دو ان فقط غادي ندير ليكسبونسيال. دونك إلين ان طون فيغ بلوس لانفيني ديال ليكسبونسيال إلين اس دو ان تيغا هو ليكسبونسيال إلين دو موان دو بلوس بي سور دو ماشي. دونك الشباب أكيد ليكسبونسيال مع الإلين تيمشي بتبقى ليا ليميت ان طون فيغ بلوس لانفيني ديال اس دو ان تيغال هي ليكسبونسيال إلين دو. دونك هنا إلين غادي يمشي مع ليكسبونسيال بتبقى ليا هي ليميت ان طون فيغ بلوس لانفيني ديال اس ان تيغال ما هي إلا ليكسبونسيال ديال إلين دو ناقص دو بلوس بي سور دو. هنا نقدرو نفرقو ليكسبونسيال لكن ماشي مشكل نخلوها بحال هكا مزيان. دونك حنا حسبنا ليميت. دونك كونكلوزيون اس دو ان اي converge vers l'exponentielle L de moins 2 plus P sur 2. دونك كنظن الامور واضحه. دونك كنتمنى تكونوا استفدتوا معايا من الاكزرسيس رقم 9. اذا تشوفوا ان شاء الله تعالى في سلسله من الفيديوهات اللي غادي نشوفوا من خلالها كوريجي ديال تيت دي نيميرو 2. اكيد اكزرسيس رقم 9 هو اخر تمرين عندنا في السيري نيميرو 1. دونك بقاو لنا لي زيكزرسيس ديال ريفيزيون. دونك كنتمنى تخدموهم ربما 11 11 12 الى اخره. اذا الى اللقاء، تشوفوا ان شاء الله تعالى في فيديو